يا مساء العسل، يا مساء الحلويات، يا مساء الورد. شلونكم حبايبي؟ شخباركم؟ ادري بنفسي مختفية عنكم، بس والله بنات رحت لأهلي. طبعا انا اليوم رجعت دا اسجل وفيديوهات كلش حلوة راح تنتظروها. طبعا هنا دا اقرب الجهال هنا قبل ما اروح لأهلي، طبعا بكم يوم، يعني تعرفون انا متأخرة انزل فيديوهات. هنا بنات هاي الحلويات كلش غالية، يعني ما اعتقد النص كيلو مالها ب10. هنا دا اقرب الجهال واجا زوجي. هنا بيت عمي راحوا للنجف قبل عيد ميلاد ايليا اصلا. حتى هنا عمي جاب tracksuit لإيليا كلش حلو. هسه منتظرين الشتاء ايليا، واكيد ويا دهينة ابو علي تجنن بنات. طبعا اني دهينة ابو علي من النجف اكلها والمصطفى، بس المصطفى والله بنات صراحة يعني هم غاشيها، مو هالقد طيبة بكربلة، ما احسها طيبة، بس مال ابو علي لا ظلت هي. هنا جابنا دهينة واكيد كرزات هماتين. شوفوا كلش طيبة والله بنات، بقتها بنفس اليوم كلها خلصت. وهنا أنا قال هذا tracksuit الإيليا مال عيد ميلاده. هسه شكلهم يلا جيبوا الشتا وينه. طبعا هنا ثاني هاي هنا صادف يوم خميس بنات، وما راحوا للنجف. هنا ثاني يوم، يوم جمعة، اجن حمواتي. طبعا يوم جمعة احنا يعني اذا اجن بنات نسوي، شوف بنات شلون عدله، والله تقول عمتي تلبط لبط. هم هنا احنا رديت اني شوي، قالوا لا اريدها تقلى قصات وتمن احمر. طبعا سويت، المهم قصصتها. هنا سويت الثروب بنات، اعشق شي اسمه ثروب، بس مو كل مرات، مو كل سمكة، او يقولون عود هو موسم الثروب، يعني بعد ما اعرف. المهم هنا قعدت حماتي تسوي لنا زلاطة واني دا اقلي، يعني كنا تعاوننا، واحدة سوت التمن. المعاونة كلش حلوة، مو يعني شغلات مثل أنانية بس على الجن وهاي، لا أبد. المهم بنات هنا سويت عشاء. طبعا هنا عندي فخذ مال دجاج، وهنا سويت طماطة، طبعا بيهن راحن ما بقت بس وحدة يمي. وهنا أنا سويت كبة من هاي العريضة، لين والله بنات لك الحيرة، واحد شنو يسوي ما يعرف. المهم بنات هاي كلش طيبة كبة الواسط، هي طبعا هي تابعة للساعي، بس كلش طيبة. المهم هنا راح إيليا وحسن للأسواق، قال ماما أخذ إيليا، قلت له يلا خليني أروح أجيب حليب وحفاضاته. طبعا هنا جاب كلينس إليه، تدرون بنات أنا إلا من عالم الحليب أخذ هاي الكلينس والحفاضات. ومارين هم بالدكان مشترين حلويات. شوفوا قلت لهم إيليا كبر ودي يتسوق لنا بنات. هذا العصر كلش طيب، بس ما متوفر هواية، يعني إذا دكان أو أسواق تلقون بيه، يعني الأسواق اللي بصفه ما عنده، أو ثاني يوم من الدزين بعد ما عنده، ما أعرف ليش. وهذا أكيد هذا الجبن اللي ما يفارقني، وهذا هماتين نوعية اللي أنا وصيته، قلت له جيب لنا أجبان للصبح، لأن الصبح ما حد يروح لي كذب. شوف هذا إيليا، أيوه صار رجال معدل، وعمي ظل يحكي عليه شنو مطلعته، قلت له والله هو اللي هو كلب بحسن. يلا حبايبي bye bye.